الاختامي من الكويت. خلي عطني ابيات عشان اقول عيد تبارك كل عام على خير، يا عيد عمري جعلكم تسلموني، يا عيد عن عوداتهم عودتك غير، كحلت بالغالين شوفت عيوني، اللي لهم عندي معزه وتقدير، وهم بعد من طيبهم قدروني، نفوسنا يمحى عتبها المعاذير، وشرهاتنا هون بهون تهوني، لابد يلحق بعض الاحيان تقصير، عذري لكم عن زلتي سامحوني، يزين جمعه عيدنا والمساير تمامها غالين قلبي لفوني، نسوق بالاعياد بشر وتباشير، والله عند ظنوننا وش تكوني، لابد غايبنا يجينا على خير، ومريضنا يطيب لا تقنطوني، وفقرنا ناوين نقتله تعزير، ويسرنا تقهر عسرنا صدقوني، وفقرنا ناوين نقتله تعزير، ويسرين تقهر عسرنا صدقوني، صفوا بفلات الحجاج التكادير، ترى قهرهم يومكم تضحكوني، أعمارنا لحظاتها عجله تسير، تداركوا ركضه قبل تدفنوني، ليها المشاعر بثها بالتقاتير، بإعلانكم للحب وش تخسروني، بادلتكم حب يفوق التصاوير، يا كل منهم بالغلا بادلوني، كان القصايد خانة بالتعابير، ممنون منكم دامكم تسمعوني، بخرتكم بحروفها عود تبخير، حرات جمرة والمعاني كووني، واليوم عايدكم وكبره تكبير، سبحان ربي هون الأمر هوني، جعلنا عيد يعود على خير، جبر الخواطر كل عام يكوني، جبر الخواطر كل عام يكوني. بيض الله وجهك، جزاك الله خير، الله يبارك.